شحال منهم معشوقا داروا لها الشان. الامريكان سمع غير OK OK، هذا مكان. كمان bye bye، السلام عليكم. اختاريت هاد ال disque هذا بالضبط، كيهضر على الميريكان وكيهضر بالضبط على هاد الفتره. انا بغيت نهضر في هذا الفيديو هذا، بغيت نهضر على تطور الموسيقى في الميريكان واللي وصلت للعالميه، ولكن هذا التطور كامل كان بفضل الافارقة الامريكيين. هاد الافارقة الامريكيين منين جاو؟ جاو من افريقيا bien sûr. افارقه امريكيين غيكونوا جاو من افريقيا، منين غيكونوا؟ جاو من تايلاند. جاو على طريق الرواج الثلاثي. هذا الرواج الثلاثي شنو هو؟ هما كانوا كياخذوهم من l'Afrique كيديوهم لاوروبا، من اوروبا كيديوهم للامريكان. هذاك الشيء باش سماوه الرواج الثلاثي. هذا ال plan هذا اللي بغيتو تشوفوه تقدر تشوفوه في واحد الفيلم واعر سميتو اميستاد. في هذه الفترة بالضبط كيف جاو les Américains، كانوا كيخدموا في les chantiers، و les chantiers كاع اللي كانوا كيخدموا فيهم كانوا كيغنيو بواحد الطريقة ديال a cappella. علاش كيغنيو؟ باش يحيدوا داك stress. وما ما على بالهمش الاخرين اللي مخدمينهم دايرينهم عبيد، كيحرثوا عليهم، كيضربوهم، كيعذبوهم، كيربطوهم بالسلاسل. ولا سميتها ال a cappella، كتسمى the work song، يعني واحد كيكون كيغني وما كيتبعوه، وبهذيك الطريقة هذا كيحيدوا شوية stress. من بعد جاء ابراهام لينكولن، هو حرر العبيد في 1865. ابراهام لينكولن كان رئيس من رؤساء ديال الامريكيين وتشهر بهذه القضية ديال تحرير العبيد. من تما هذوك العبيد اللي كانوا كيخدموا في les chantiers، من بعد من اعتنقوا الديانة المسيحية ولاو كيمشيو للكنيسة ولاو كيغنيو واحد le chant كيتسمى du negro spiritual اللي كيقولوا ليه le gospel. هاد le gospel هما كلمات مسيحية او دينيه، ولكن بطريقة او بالحان افريقيه، وعطاو هاد الخليط اللي هو اللي كيتسمى le gospel. كيبان لي طولت في هذا ال plan هذا، ولكن بغيت نبين بان منين جات الموسيقى الافرو امريكيه، جات من هذا ال plan هذا، من les chantiers، من الكنيسه. après هو يبدا الجاز، البلوز، ال soul، ماشي ال soul ديال الشرن، ال soul وال rock and roll، وبان حتى ال hip hop، وبان ال pop music، وبان الراب. الراب اللي بغيت نهضر عليه في هذه الحلقة هذه، اللي تميز بثلاثة ديال المراحل. المرحلة الاولى وهي ال old school، المرحلة الثانية اللي هي the golden age. وهاد the golden age داز فيه بزاف ديال الاباطره ديال الروابا اللي منهم توباك وبزاف. وعلى ذكر توباك، توباك في هذه الفترة هذه بالضبط كان تشهر بزاف وكان وقع عليه مشكل وقتلوه. وكاين new school اللي هي هاد la génération اللي كاينه دابا. الرابر ما كان سميتو رابر، كان سميتو ال MC، وهاد ال MC كان كيكون مع الدي جي او الدي جي. الا باقيين كتعقلوا على واحد الرابر سميتو MC Hammer، هاد MC Hammer الا باقيين تعقلوا عليه كان كيشطح بسروال قندريسي، اي سروال قندريسي ديال المغاربة كيشطح به MC Hammer، وتشهر بزاف بواحد la chanson ديالو اللي هي هذه. You can't touch this. You can't touch this. كيف قلت لكم في the golden age بانوا بزاف ديال الروابا، منهم توباك، Public Enemy، الووتانغ. هاد الووتانغ هادو بعدا باش تعرفوا هاد ال groupe ديال هاد الووتانغ هادو داروا rap commercial. علاش؟ لانهم كوميرسياليزاو فروسهم باش ب des t-shirts، كاسكيطات، روايح، وداروا حتى des barber shop. هاد توباك هادو كانوا فيهم 9 ديال الافراد، ومن بعد ماشي تفرقوا تخاصموا ولا شي حاجة، ولكن كل واحد بدا كيخدم راسو، كيديروا des featuring مع روابا اخرين. وكيف قلت لكم new age اللي هو la génération الاخرى اللي جاو فيها، انا كنهضر على le rap noir، جا فيها 50 سنت، جا فيها سنوب دوغ اللي كيكون مخضرم، وجاو فيها بزاف ديال الروابا مشهورين بزاف. الا جيت نعدهم خص كل واحد ندير ليه حلقة. اللي بغيت نقول لكم على هذا الفيديو هذا ما كان. bye bye، وديما don't worry be happy. السلام.